جثة مطيشة فوق التراب، ما يظهر منها كان ساقيها، عليها آثار طعنات في الظهر وفي أكثر من بلاصة في بدنها. ملامح الوجه تقريباً مشوهة، وعلى بعد أمتار قليلة منها موتور محروق. سيدي منصور صفاقس السبت 16 نوفمبر 2024. الصور والمعاينات اللي باش تصير على الجثة هذه باش تكشف لغز حير الأمن وأهالي الجهة من أسبوع. لشكون الجثة؟ وشنو اللغز اللي باش تكشفه؟ وشنو ينجم يكون صار للضحية؟ ولاية صفاقس، معتمدية سيدي منصور، كيلومتر 6. باش نرجع بيكم التاريخ الاثنين 11 نوفمبر 2024. المعتمدية اللي تتعرف بهدوءها باش تتهز على خبر اختفاء شاب علاقته كبيرة في حومته، ماهوش متعود يغيب على أصحابه، خاصة عائلته اللي تعرف تحركاته الكل. محمد رقيق 29 سنة، عامل يومي، أصيل المنطقة، وهو العائل الوحيد الأم بعد وفاة بوه. تحركات محمد معروفة برشا، خدمته وأصحابه وكل شيء في سيدي منصور، وما عنده حتى تنقلات أخرى يعملها خارج الولاية. الاثنين 11 نوفمبر 2024 نهار باش يكون عادي كيما أي نهار في حياة محمد. نهار كامل هو ولدي بحذايا، ولدي قال لي يا ماما راني نحب نرقد، فرشت له في الوسطية ورقدت. بعد يومي راني نحب ندوش، حضرت له ماء وجبت له دبشو. قال لي ماما راني نحب نفطر، حضرت له ما لازم وفطوره وفطر وزيت ونقص. بعد ما كمل قضاء مع أمه رجعوا الاثنين للدار، قعدوا مع بعضهم شوية، أما الاتصالات اللي جيتوا أكثر من مرة باش تخليه يخرج. المثلثة متاع القايلة هز الياغورت وخرج، المفروض باش يمشي لدار أخته يوصل لها القضية هذه ويبيت بحذاها كيما متعود. كلمني أنا قال لي يا ويا مع شختي عندكش 10,000 أني جايك. قلت له محمد شوف عاش خويا كانك معناتها باش تسكر بيه ماك تعرف أنا مصروف الصغار والكل. قال لي لا يا ويا والله أعطيهم لي الليسانس نتاعي. قلت له باهي إجا، على أساس خرج من دارنا لداري باش يجي لي أنا. الليل باش يجي، وبما أنه أخته تستنى فيه باش تفقده وتتصل بيه، لكن تليفون محمد خارج نطاق التغطية. النهار باش يتعدى والعائلة بدأت تتحير، الشيء اللي باش يخليها تتوجه للأمن وتبلغ على اختفاء ولدهم. استفقدت محمد خويا كان حتى كي يسكر يجيني هو وال10 متاع الليل، هكاك 9:30 10. كي فاتت 10 بديت ندخل بعضي، كلمته الحق تليفونه مسكر، غدوة الحي زادة، ما حبيتش نقول ليلتها لأمي من غدوة الحي. كلمته قلت تليفونه مسكر، كلمت أمي قلت لها يا محمد بيت عندك؟ قالت لي لا. قلت لها بالك شي مشى يخدم ولا بالك؟ وكلم قلت لها يا كلم دار خالي بالك بيت عندهم، ما بيتش عندهم. قلت لها يا كلم خالتي بالك خليت تمشي على المعمل، بالك شي غادي. مشيت خالتي على المعمل ما فهم حتى حد، قالوا راه ما جانيش. حصيله من غدوة الحي نهار الثلاث قلت لها يا زايد ما فما حتى شيء، تو على محمد اخرج خبر عليه. مشينا على المركز هذا، المركز قال لك برا امشوا على السبيطار، مشينا على المركز هذا، مشينا على السبيطار ما فما حتى شيء. قعدنا جمعة كاملة واحنا ندوروا ونلوجوا. نهار 2 3 وما فما حتى خبر على محمد الرقيق، لا هو موجود ولا تلقى موتوره اللي خرج بيه. لكن العائلة عندها معلومة وحيدة، هو إنه المتصل أكثر من مرة بمحمد قبل ما يخرج هو صديقه من الطفولة أمي. دخل واخرج والتليفون مسكتش، قال لي يمي راني يسمعني راضي عليا ولا وين ماشي؟ قال لي يا والله محمد أمين راهو يحب عليا. أمين 22 سنة، أصيل نفس المنطقة وصديق محمد من سنين. العائلة الكل تعرفه، وبما أنه يخدم في ليبيا فإنه متعود كل ما يروح يقابله، وهذاك علاش العائلة باش تتواصل معاه. كلمته هذا يا محمد أمين، قلت بالك شي عنده شي بيه اتصال ولا حاجة. أخي لقيته مسكر، كلموا راجلي
قال له يا محمد أمين عندك شي فكرة على محمد؟ قال له أنا ما عنديش فكرة عليه، أنا موجود في بنزرت تويكا، نجيك أنا نهار الثلاث من غدوة الحي خويا اللي في إيطاليا كلمه. قال له يا محمد أمين خاطر فما شكون جبده محمد أمين وقت اللي هو واقف محمد خويا، محمد أمين يطلب في محمد خويا. قال له يا محمد أمين راه فما شكون جبدك، عندك يد فيها الحكاية. قال له أنا ما عنديش حتى يد وأني موجود في سيدي منصور، عندك حاجة إجا فضها معايا، أني في سيدي منصور. زعما أمين باش يكشف بلاصة محمد؟ لغز اختفاء محمد باش يزيد يكبر بعد المحادثات اللي صارت بين العائلة والشخص المجهول، وبعد ما أمين بعث المساج هذا لمحمد معطيات باش تخلي فرقة الشرطة العدلية صفاقس الشمالية توسع أبحاثها. كلمني قال لي عندك تصويرة الموتور؟ قلت له عندي تصويرة الموتور. قال لي بيجي يجيب لنا وإجا تصويرة الموتور. مشى وما عرفش شنو أما هي الدورية اللي مشى. عمليات تمشيط باش تتعمل في أكثر من بلاصة متعود يمشي لها محمد. السبت 16 نوفمبر 2024 منطقة سيدي منصور كيلومتر 6.5. الأمن باش يلقى موتور محمد محروق، وعلى بعد 30 متر منه باش تلقى جثة مشوهة يظهر إنه البحر هزها وجابها أكثر من مرة، ملفوفة بالحشيش وعليها آثار طعنات في الظهر وبلايص أخرى من بدنها. جاو قالوا لنا راه الموتور محروقة من بعد 80 متر، وقالوا لقات الجثة مدفونة، لقاوها مغطية بالحشيش. خويا قالوا ما عنده جمعة ملي مات، مدفون تحت الماء. ما تنجم تعرف عليه كان من دبشو ديجا، هو ولد عمتي بريسك ابيض وعينيه خضر ما شاء الله، لقينا راسه اكحل بريسك دود ياكل فيه كرشه مفرقع. حتى المشهد اللي ريته وانا بيرسونيلمون معناها تشوكيت منه، مشهد معناها لا يوريك الله مكروه. بطاقة التعريف فسطوشو نصباطو منحينولو قلاصتو كيف مريولو ما خليولو حتى شيء، دفنوه هكاك بمريول نص يد هيك الدودون صومانش سروال ودجي، دفنوه هكاك ما عنده حتى شيء. اللي مشى بيهم اللي جاب بطاقته زاده مفقوده تو قاعده، تليفونه كيف سطوشو ما فماش، ما عندوش حتى شيء. المعاينات باش تبدا، وسوايع من بعد الامن يعلن رسميا انه محمد رقيق تقتل، والسماعات باش تبدا. اول معطى باش تنطلق به الابحاث هو اخر اتصال عمله محمد، وبالفعل باش يتأكد إنه أمين هو المتصل. كي مشينا قلنا آخر مرة لقينا النمرو هذايا، آخر مرة كلموا حكاو مع بعضهم دقيقتين وبعد ليك غاب حسه. بعد الاتصال هذا محمد باش يقابل واحد من معارفه اللي باش يكشف خيط جديد في الملف. الحقائق الأربع باش يقابل لطفي، آخر شخص باش يحكي له محمد وين ماشي ومع شكون. الستة والربع متاع العشية محمد تقابلت انا وياه في 6 نوفمبر، قال لي راني حاجتي ب 2000. قلت له وانت ايش تعمل بيه من 2000؟ قال لي باش نزيد ل 2000 هذوما باش معناتها قعدت ناقص، عندي 4 كعبات ويلزمني نزيد كعبتين وما عنديش فلوس. عطيته انا ل 2000. قلت له محمد ايش باش تعمل؟ قال لي راني ما نعرفش على روحي، يا نمشي لدارنا يا نمشي لدار اختي. قلت له عندك كعبات بنمشي نروح لداركم خير. يا اخي قال لي لا مازلت ناقص. يا اخي قال لي مبي تو نشوف روحي. عاد هو كي جا باش يمشي يا اخي انا قلت له ساي باش تمشي لدار اختك ولا وين؟ قال لي لا راني عندي واحد صاحبي وتشوكي منه مستدعيني حتى هو على كعبات بليش من عنده، واني نخمم نمشي ولا. قلت له شنو حكيته هذا صاحبي؟ قال لي هذا ولد قضيتي قديم، عندي مشكله معاه وكل شيء، لكن انا خايف منه متردد. فما حتى انسان بعد تقابل معاه ولا شافه ولا وقع حتى كونتاكت ابار زوز هذوما، فهمتني؟ ومن اللحظه هذيك ديجا معناتها من اللحظه هذيك يمكن انا ناكد لك معناها منين خرجوا من المكان هذايا هزوهش الدار، هزوهش معناها الموقع الجريمه. المعطى هذا باش يخلي الامن يركز على البلاصه اللي عطاه فيها امين موعد المحمد، واحده من الحانات في سيدي منصور، وباش يتاكد الامن انه امين كان بالفعل في البلاصه هذه. نوريكم بصفه حصريه مقاطع من كاميراوات المراقبه. الماضي ساعه متاع القايله اللي تشوفوا فيه هو امين، كما تظهر المقاطع
أكثر من مرة يخرج ويعمل اتصالات. الاتصالات اللي باش تثبت المعاينات إنها كلها كانت المحمد. الهدف ربما كان استدراجه. قبل بجمعة زادة قال لي ويا مسمعني محمد أمين هذا يكلم فيا، قال لي إجا نعمل أنا وياك قهوة. قلت له محمد فك عليك منه، هذا هكريت المشاكل اللي جات من جرتك عاش خويا من جرته عاش خويا فك عليك منه. قال لي لا يا ويا ما هو شرا كربة هو، وقال لي إجا نعمل بيك دورة. تسلم ودي ما تمشيلوش كان راضي على امك. قال لي يمي بيناتنا الو. استدرجوا بما انه هو محمد يشرب، استدرجوا قال له هو نهارتها ما عندوش فلوس، قال له اجا خلص عليك، اجا معناها نوفر لك كل مستلزمات انك تعمل جو. الحقيقه مشى وللاسف مشى نهارتها. 26 دقيقة باش يوصل محمد، أقل من ساعة باش يقعدوها مع بعضهم، و7 و3 دقائق كيما تشوفوا باش يخرجوا الاثنين من البار. والشهادات اللي تحصلنا عليها تقول إنه طلب منه يكملوا القعدة في بلاصة أخرى. وهذاك علاش محمد وأمين باش يشدوا ثنية هذه السيدي منصور وتحديداً تبارورة، بلاصة خالية ينجموا يقعدوا فيها وما يشوفهم حد. وما كانش في بال محمد إنه القعدة هذيك باش تكون له آخر قعدة في حياته. معطيات الحقائق الأربع اتأكد إنه بداية الجلسة كانت عادية حتى لين تفكروا خلافات قديمة. زيب علينا دي برا رشحنا ماشي خير ليه ساقي. سرقشي هذا محمد أمين 9 ملايين و200 هكا حاجة كيف ما هكا. كي سرق 9 ملايين و200 عرفوا تفقدهم هكا الفلوس. أول حاجة زاد محمد أمين مشى لمحمد خويا، جاء قدام الكاميرا ويحكي مع محمد خويا. كي عرفوا تفقدش الفلوس رجع لشي الكاميرا نتاعو، شافوا واقفين حدا بعضهم، مشى عيط لمحمد هما زوز عيط لهم للمركز. اخي محمد خويا شد عليه قال له انا راني ما هزيتش، هو جاني وقال لي راني انا هزيت العرفي هكا وهكا. قعد شي هكا 5 سنين هكاكا، هو شد الحبس عليهم هذوكم الفلوس 8 شهور 9 شهور. شهادة محمد ضد أمين في قضية سرقة من 5 سنين باش تخلي صديق الطفولة يتقلب على صاحبه. معطيات الحقائق الأربع اتأكد إنه الأمور صارت كيما هكا. الخلاف باش يبدأ بتبادل عنف، وبعدها أمين باش يطعن محمد برشا مرات، وأمين باش يهرب. وبالطبيعة المساج هذا اللي بعثه كان الهدف منه إنه يبعد الشبهات عليه ويوهم العائلة إنه محمد باش يحرق. ومن وقتها أمين أصبح المتهم الرئيسي. وبعد أيامات من البحث والسماعات والمعاينات الفنية وبعد حجز أداة الجريمة، فرقة الشرطة العدلية بصفاقس الشمالية باش تحصر الشبهة فيه وتدرجوه في التفتيش. لكن لليوم أمين ما زال في حالة فراق.